بحر المواهب يقطعه كل شرها، وحصلوا فيها القواصيد مضمون. بحر عميق ما روى كل ضميان، ولعامها اللي بالسواليف يحكوا. ان مرها طرقي مهستر وطفشان اقفابها بين المخاليق مجنون، وان مرها طيب وجيد وكحيان خذابها فله ولكزز ومليون. وان مرها منها على القول رنان يهقابها يوم المخاليق يطرون. ومن يطلق افكاره على الزينه وجدان يطريبها بين المخاليق مفتون. وانا طلقت الفكر لا صرت عطشان، وانا كتبت الشعر والقلب مطعون طعونها ما بين الاضلاع تنبان سترتها بالثوب. والناس يدرون وخدت الحذر من كل حاسد ومنان، وخدت الحذر من كل كاره وملعون. تبغى الحقيقه لو توارى بالاعيان، الناس في كل المجالس يقولون هذا يعذربها وهذا مع فلان وناس مع كل المخاليق.